ليش يعني هواي فد نوب؟ لا، اكلنا خرا. ليش؟ مو هيك اتفقنا؟ لا والله مو. والله مو هيك اتفقنا. ليش؟ ها؟ ليش؟ ما اتفقنا هيك دداوي. ايش صار؟ شنو صار؟ هزت مشاعرك؟ كلش حيل يعني هاي انت دداوي، انت سويت بي، انت سويت؟ دمرت مشاعري، دمرت احاسيسي، دمرت كياني، دمرت الربريرو مالتي. اني؟ لا، خالتي. معقولة؟ اي معقولة دداوي. معقولة انا اسويها؟ اي انت زبالة. دداوي، انت كل شو تسوي؟ كل شيء اتوقع منك دداوي، تدري ليش؟ ليش؟ لان حبيتك وما حسبت هيك تسوي بيا. يابا. انت تدري شنو؟ انت غلطة عمري اللي ما حسبت لها حساب. ليش؟ انت الكيان اللي دمرني. اني؟ اي انت كيان دمرني، حبنا كل شيء ربطني بيك اريد امسحه من حياتي ووجودي. زين عندك مسحة لو انطيك؟ كل خرا بربوك، احط الماسحه بنقبك يا زربه، بعزك احطها ترقص على جراحي. بالي. اي انت كيان بربوقي يحشش براسي، شافني فقير. من فقير؟ انت؟ كل شيء، كل شيء. شلون؟ اني فقير تداوي. شلون؟ فقير وما اقدر على النكهة. تدري؟ صدق طلعت live؟ اي طلعت برضو. طلعت برضو. like شباب like. like شباب like، دداوية تقول لكم سووا like. دداوية تقول لكم سووا like. شباب سووا شيرات ولايكات. شباب سووا شيرات. تعليقات. سووا تعقيق. لو ردت للحب وتعود. احمد محمد حسين شكرا على ال share يا عمري. محمد حسين، شبابنا الطيبة منورين بثنا يا ابطال يا حلوين يا غوالي يا ذهب. انا اخوكم فقر النوري ورجعت لكم ببث جديد. شباب هواي من عندكم يسالون فقار شنو السايبه؟ شنو تشب الاكبر بوك؟ okay. هاي السايبه المقاتلة الشجاعة استخداماتها شنو؟ شوفوا ايش ربطنا على السايبه. ربطنا مدفع هورترز ذاتي، لا هو مو ذاتي الحركة، هو مدفع ثابت الحركة. فقلنا شنو السيارة القوية؟ شنو يعني ذاتي الحركة؟ ذاتي الحركة يعني شايف من يشوف بنيه حلوة؟ اي. ومدفعك يبدي يتحرك؟ ها يصير ذاتي الحركة لا ارادي. اي عافية لا ارادي، كفو دداوي. ما عرفتها ما نفتهم يا اخي. هذا مدفع ذات الحركة يتحرك من كيفه. اي حركني احركك. لا هاي بدلي صقول بربوقه ليش تحكيني؟ يا اخي والله مو قصدي. شنو هالضراط شباب؟ ماكو شيء، خلينا نحكي شباب. هاي السيارة اسمها سايبه، هاي فخر الصناعة الربريراويه. فشدينا عليها مدفع ثابت الحركة، صارت نفس سلاح الداوي ذاتي الحركة. هسه صارت شنو؟ ايش عندنا؟ عندنا قوة نارية عظيمة عريضة متينة وسيعه غميجه عميقة سمينه متحركة ذاتية بنقبك. نقدر نستهدف بيها عدونا، وبنفس الوقت اذا تجون على نقب السايبه من ورا تشوفون عزها، عز اقول لك شو طاير بالسما. اي. عجز السايبه طويل وعريض وغميج ووسيع، فنقدر شنو همين نهرب بيها. يعني شنو؟ يعني نهرب على الجيش العراقي ونضرب على الامريكان، قصدي طلق. ها؟ مو نضرب شو اسمه، مدفعيه. اه صح، ايه. مو نضرب غير شيء، okay. okay. هداوي. ها. شنو القضيه؟ شنو القضية؟ جاي تشوفهم؟ لا، شوف اليوم بالله وصلوا؟ تداوي. ها. وصلوا وصلوا وصلوا، جاهز تضربهم؟ جاهز جاهز. بس يتحركون، بس يتحركون، بس يتحركون، ماشي؟ ماشي ماشي. هذا جاي يصلح بيها. يلا انا جاهز دداوي. ها، اسمعك اسمعك. باوع، انت راسا تضرب بالمدفعيه، انا راح اضرب بال RPG وش اسمه، ونهرب بالسايبه، okay؟ تمام. يلا انا جاهز. انزل من المدفع بعدين، صح؟ اي تنزل لا لا، تبقى بالمدفع تضربهم. يلا امير. كيفك؟ باشر، ها. كيفك كيفك. يلا يلا، جوي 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 جوي. يلا يلا. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. يا رب يا رب. تحركوا تحركوا تحركوا، سترك يا رب. هاي الراسية مال المدفعية عريضة. User joined your channel. جدي يمشون بالساعة. ما اعرف، جوي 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 جوي، ترى بالك لو كل المدفعية بعراسيتي اعرض وامتن من راسيتنا، بعراسيتنا صغيرة. صدق؟ والله بعد داوي راسيتهم عريضة. لا. بابا بابا بابا. ويلي. احنا راسيتنا ايه صغيرونة، بس عادي، المهم مو الحجم، المهم المفعول دداوي. اي والله صح. اقول لك اضرب الاولى انا، okay؟ لا، اضرب الثانية، هاي راسيتها كبيرة حتى نثبت لهم انه القوة بالمفعول. اي والله صح. مو بالحجم، فهمت؟ صحيح، اي okay. جاهز تتخوي؟ جاهز جاهز، يا رب يا رب. يا رب، 3 2 اضغب. اوقف، خل تجي بعد. يا رب يا رب يا رب. اضغب لك، عاش. ضابط ضابط. فجرت لك، لو ما صار بيها شيء دداوي. طلع العبره مو بالمفعول. ضربته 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 ضربته. راح نهرب دداوي. اوه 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 اوه. اغمي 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 لك، عاش عاش. الله. طلع العبغه مو بالمفعول. يعني بشنو؟ بالحجم. صدق؟ لا كذب كذب، لك عوش، لازم نهرب لازم نهرب. لك شنو هاي يا الاعلام؟ رب يا رب يا اعلام، انا حطيتها. لازم نهرب. وانا رتل، ماكو رتل بعد. اسمع لي. اه اسمعك. شيل الاعلام شيل الاعلام شيل الاعلام شيل الاعلام بسرعه. okay، ثواني. هاي طياره طياره طياره، وقف لي وقف لي، ما عندي RPG. دير بالك دير بالك، طياره جت دور علينا، كنا خرا. يدورون علينا، وقف، لا تطلع صوت لا تطلع صوت. الجيش. اصعد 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 اصعد. اوه. بس تعال جونا، بس تعال جونا. جونا جونا جونا. no. وين نروح؟ في اي مكان. لا اعلم. باع باع، روح على اي مكان اختفي فيه. الله الله. راح افخها راح افخها، كنا قاعد خرا. يطاردونا فقاع، قاعد يطاردونا. شو اسوي ددا؟ مربوقه، ما اقدر اقاوم. طيران. منك. طيران فوقنا، طيران. طيران قوي. لو باقي بالمدفوع انا اضرب الطياره، اقدر؟ تقدر تضرب الطيارة؟ اي، شو تقول؟ لازم لازم. يا رب يا رب. لك حرقنا الرتل كله. اوقف. ايش سوى؟ تعال خلينا نرجع نشوف سبطانتنا اكبر لو سبطانتهم. يا معود، مو وقتها. لازم تداوي، لان هذا موضوع علمي علمي. مالتهم اكبر. بس مفعوله مو قوي، شفت؟ اي. بالله انزل انزل. اصعب بالمدفع. بحر الراسية، تعال تداوي، بحر الراسية ايش كبرها؟ شنو؟ شوف راسية. وش كبرها؟ بالله اصعد عليه اصعد عليه، تعال هنا وتسلق، اصعد عليه، تقدر؟ لا، تعال تعال تعال، جولة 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 جولة. Check your goddamn fire. اصعد اصعد. والله باوع، فرق بالراسيات بس الاداء اقوى كنه، ها؟ اي والله صح. شفت شلون؟ شباب، اكو حفلة مال استعراض. حفلة مال استخاغات شباب. سايبه زربه. بالك. هاي السايبه وقحه، هاي الاعلام ما تنشال. والله. ما فحصتها قبل ما تحط الاعلام، الله يطيح حظك. انا ان شاء الله انا شعري. اقول لك اذا نمشي سريع جوز الطير صار جناحات المدفعيه. من نطلع دداوي؟ انحصرنا. يابا، اريد اشيل الاعلام. دداوي. اريد اشيل الاعلام، غير يحسون. حسون شنو؟ ما يقدرون، احنا بحركة دائميه. لا، مو احنا لازم نتوقف بمكان، احنا ما نختل بقى، خلينا نختل بمكان نطير يلا. الاعلام. What؟ اي what؟ شنو هاي؟ الجيش العراقي قدامنا. شنو هاي السيارة؟ شنو هاي السيارة؟ شنو هاي السيارة؟ What؟ دداوي، شو قل لهم؟ ما اعرف. تقدم تقدم. اللصت. شو قل لهم؟ ما اعرف يا اخي. ما اعرف. اقول لك باوع. دداوي. يقول لهم جبنا لكم مدفع. ايش بيه العراق؟ ايش بيه العراق؟ راح يروح العراق، راح يروح. شنو هاي؟ العراق راح يروح. مدفعية، شنو هاي؟ العراق راح يروح. سيدي، ما اعرف شنو. روح عليهم، يقول لهم هيك. تقدم تقدم. قل لهم بلكي تعرفونه. توقف توقف توقف. يا توقف. شباب. توقف عندك. قل عندك. لهم. عندك. يا رجال. شباب. ترجل. رجال. ترجل من العجله، ترجل. العراق راح يروح. ايه. العراق راح يروح. ارمي سلاحك، ارمي سلاحك، شنو انت؟ العراق راح يروح. ارمي سلاحك وارفع يدك. دداوي، اصبر لي. ها. اوقفوا، ليش رافعين علينا سلاح؟ شو التخريه؟ احنا وياكم، العراق راح يروح. شنو ويانا؟ العقاقة. على السيارة. العراق راح يروح. اقول لك، وين الضابط مالتكم؟ ضبط. تعال، شنو هاي السيارة؟ شنو هذا المدفع فوق السيارة؟ شو مسوي انت؟ يا مدفع؟ وينك مدفع بالسياره؟ وينك مدفع؟ لا، اكو سبطانة هيك عريضة ومتين، شنو هاي؟ تعال اقعد عليها سيارة، قصدي وين اوراق السيارة؟ وين اوراق السيارة مالتك؟ شات ضابط زربه، هذا المدفع كله قدامك وتدور اوراق السياره؟ شنو هالضرابه؟ حبيبي انت، شنو هاي؟ شنو هاي؟ فهمني شنو هذا المدفع؟ فهمني، مو نحكي وياك بدون ضحك. العراق راح يروح. اسمعني. جابت. اوقف لي اوقف لي سيادة الضابط، اسمعني. شنو؟ مع احترامي لك، ضراط لا تضرط. لا، شنو انت بالك شنو؟ احترم نفسك لك. تحترم نفسك انت الثاني، ضراط لا تضرطون. اسمع. انت ما اخذت شيء. شنو هاي المدفعية؟ فهمني فهمني، شنو هاي المدفعية فوق السيارة؟ هاي مو مدفعي، اول شيء انت تدري اعياد وهذا مدفع رمضان. لك بابا، لا تلغي لغوه زايده، احكي عدل ويا شنو سيادة الضابط. هاي؟ هذا منو حكى؟ منو حكى؟ ما عليك، انت منو حكى؟ منو انا هذا؟ كنت نحكي. الزلمة اللي قولاني. اسكت لك، لا تظل تتبوخ علينا. اطلع. احكي، وينك؟ تعال تعال، انت شو اسمك؟ تعال. حبيبي، جاوبني، فهمني. حتى يخاف يقول اسمه، شوف. السيد، خل طش الراس، هذا مو خوش هذه. دقيقة دقيقة. ليك دقيقة. ترفع عليه سلاح، حطه بطيز، حطه دقيقة عريف. حطه بنقبك ليك. ارجع ارجع ارجع، يلا. هذا انت. من هذا؟ قوم بي لك، ارجع. ارجع، يلا يلا يلا. امشي يلا. لك. شنو؟ لا. تعال حبيبي، تعال هنا. ارجع. تعال هنا، اقطع رمي. يلا. تعال ارجع هنا، تعال. اسمعني. وقف هنا. حبيبي، هذا مو مدفع، هذا السايبه مالتنا، حبينا نزينها، نحط، اكو ناس تحط نشرات ما ادري شنو، احنا حطينا مدفع. صحيح. يا راجل. اي والله ما هذا مدفع، زين هذا مدفع ورقي؟ مدفع شنو هذا؟ اقول لك ما رمضان. عليك القران امير، احذف الاعلام. ها، what؟ رجعت الغالي. هذول منو جوي؟ What؟ شنو هذول؟ شنو هاي؟ قوات الاجنبيه. هذا blue مو؟ لك لا تداوي. ها. راح شو يخزمونا. نقول لهم؟ ها، شنو هذول؟ شو يردون هذول؟ نقول لهم مو احنا ضربناكم. ان شاء الله. اي، مو احنا. احنا ما علينا. احنا نشتغل تاكسي. اسكت. حوالات، اي. خلي قاعد transporter. الهم. تنشب لك زربه، شو هذا؟ بس قعدنا على ما الزربه. اعرف. مرحبا. شوي ينكد. اهلا. هسه هسه. اهلا. هؤلاء المطلوبون نريد أن تسلمنا إياهم. من هم؟ ليش حتى نسلمكم ما؟ فقد قاموا بعملية ضدنا. احنا؟ منو يقول؟ نعم. احنا؟ معقولة؟ لدينا تصاوير انتم مسوين جوية، نعم. شيء؟ فهموني، انتم مسوين شيء؟ يا سيدي. لا، وين؟ ها هي أداة لك الجريمة. احكوا لك، عيب زين عليكم. ما مسوين شيء سيدي. احنا طالعين على باب الله. لا اله الا الله. جنرال. بس خل اطفي هاي. طفيها. سلمنا إياهم. شو مسوين هذول؟ شو مع مسوين؟ الجريمة. تعدد داوي. شو مسوين هذول؟ قام بتدمير ست آليات. تداوي. ست آليات. ها. نعم. نهرب. ثلاثة طب شنو منهم قبل دمروهم؟ قليل. شنو؟ نهرب. شنو دمروهم؟ اي لازم، اي لازم، اي. استعملوا هذول راح هذا المدفع. يعتقلونه. هذا إيه، المدفع. نقول هنا. نعم. واذا اعتقلونا شو يصير بالعراق؟ اكيد متوهم انت. يروح. لدينا تصوير من يلا القمر تعال، الصناعي. شوفني التصوير بدي اشوف. تعال معي. شوفني التصوير. شباب اليوم. تداوي صعد صعد اصعد اصعد اصعد. وين صاعدين وين؟ صاعدين على خالتك، قصدي صاعدين جاي ينظف الدشبول. بس اشيل هاي ايه. ليش شو مسوين بالسيارة حتى ينظف حبيبي، الدشبول؟ انت شو اسمك؟ What؟ انت شو اسمك؟ انت شو عليك باسمي؟ انت منو؟ هو انت واحد مبين عليك هيلقي ومخربط. تمام؟ والله ماكو غيرك مخربط. قوم بي ليك قشمار، ابلع. Bye bye، سلمنا. شنو هاي؟ قوم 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 قوم. لك حاولوا وياهم، طردوهم طردوهم. ايش سوينا؟ عجل عجل. ما اعرف سوينا، احنا بس شايلين مدفع سايبه، مسوين شيء شباب؟ لا ما مسوي شيء عمي، بس ضربنا قتل كامل مال Blue. مو؟ اه. والعراق راح يروح. والعراق راح يروح. اقول لك. ها. طردوهم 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 بسرعة. شنو هو؟ ما استخدمت سلاحي. صدق؟ والله. لك عاش، سلاحك قوي تداوي ولا لا؟ سلاحي قوي باع. خلي يتوقفون، خلي يتوقفون بسرعة. ها شوية وقفت. ايش وطه؟ صدق؟ وطه شنو هاي؟ عطلت. لا والله تداوي. صدق العراق راح يروح. لو كل مرة صدق العراق راح يروح. User joined your channel. اي والله. بسرعة بسرعة بسرعة، صلحها صلحها. بسرعة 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 بسرعة، طردوهم بسرعة. شنو؟ شنو؟ خسرت بنزين. فولها فولها فولها. وينها مال البنزين منه؟ اي منا منا هنا، بول بيها بول بيها هنا، اي لي ورا هاي هنا. يلا يلا بول بيها بول بيها بسرعة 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 بسرعة. لك بابا بول بيها. اصبر. اي بول، يلا يلا بول بول بول. اوقف، عيب عيب منا، صورك من ورا. ها جاي تبول؟ اي. بسرعة بسرعة بسرعة. ها انت تفول؟ اي جاي تفول فول فول فول. صدق؟ جو راح يحاصرونا راح يحاصرونا. طردوهم طردوهم طردوهم. اصعد تداوي، اصعد، ارفع السحابة. يلا تحت تحت تحت. تداوي بولتك راح تحمينا. توقف. حاول حاول شغل. حاصرونا حاصرونا حاصرونا. لا لا خلاص سلمنا نفسنا. ها هي. ها هي، ها راح ننزل. ها هاي راح سلم. ها خلاص هاي ها. ها راح سلم. رجل. ها هي. تسلم احسن لك، تسلم احسن لك. تداوي. انزل. انزل من السيارة، انزل. البولة مالتك مو ترجل محسن. الأعلى هيا. لا ما تشتغل. خرب حظي. هاي نازلين نازلين. ها نزلنا. هاي راح ارفع ايدي، راح انزل ارفع ايدي، راح انزل ارفع ايدي. يلا بسرعة. ايدي. يلا ها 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 بسرعة ها. يلا. بعد ذاك الجندي شو يسوي؟ شلون ثابت؟ اكيد ذاك حيدر هو مطي. بسرعة يلا. يلا انزل بربوقة. انت البربو. هاي نازل نازل. ها. ها هي بابا نزلنا. بسرعة انزل، يلا ارفع ايدك. لا وش لي عصت؟ ما اقدر انزل. لا انا هم رجلي عصيت. راح من واحد للثلاثة، لما تنزلون راح اتعامل وياكم. اقول لك انا وشك فازلين هسه شو اسوي؟ ملازم فازلين، اعطيني فازلين حتى احط لخالتك يا كل. ملازم يونس. اقول لك هذا ملازم يونس. اسمعك. تبيعنا على مود المحتل، احنا اولاد بلدك. اي والله. حبيبي انزل انزل انت. أيوة، انزل بسرعة ولا اطلق النار عليك. فهمت؟ انزل. من هذا؟ انزل. من هذا الدع. راح انزل، هاي راح انزل راح انزل راح انزل راح انزل. يلا يلا. نزلنا نزلنا. ها كاثرتوا علينا. انزل. كاثرتوا علينا يا الخريه. بكتيريا. انزل. يلا اربط. نازل نازل نازل. قلت لك هاي نزل، ايش فيكم؟ يلا بسرعة. شنو نازل؟ كان صديق كيف؟ جاهز؟ هذا صعد ويانا لك؟ زين كلب كلب اسمعني. انزل. ملازم يونس. احكي اسمعك. السايبه مفخخه. صحيح. وراح نفجرها. واحد. احتموا احتموا. تراجعوا تراجعوا. اثنين. تراجعوا بسرعة. 3 لل10، 4، بيك والله. 5، 6، طوقوهم بسرعة. 7. ملطلطين مو مال مفخخ هذول. 8. هم جبانكية، هم جبانكية مال مفخخ، انا ادري بيهم. هذا يوم قالوا بس الحذر ملطلطين. مطلوب. حيدر. العراق راح يروح. ديروا بالكم ديروا بالكم ديروا بالكم. طردوه طردوه طردوه. انت عليك هذا، اين انتم ذاهبون؟ ما تصعد على المدفعية وتحمسهم. والله بسرعة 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 طردوه طردوه. مو المشكلة ذول عراقيين. باع باع، تقدر شو تسوي باع؟ إيه؟ وقفوا، تخلي اللي قدام تصير عليهم. يلا يلا، نخوفهم نخوفهم، اوقف يا اوقف. ايه. طردوهم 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 طردوهم. بابا راح اسوي لهم حركة ربريرة. بابا بابا. okay. فراش. خاف دقاوي، انا اعلمكم. من تداوي؟ يزرع ويداوي. وقف وقف. اصعد بالمدفع، اصعد اصعد اصعد. طلع صوت. طردوهم طردوهم، لا تخليهم يهربون، طردوهم. لا، افتروا افتروا. والله. اوقف. هسه وراهم واحد اضربهم، okay؟ لا لا لا، هذا شافنا الكلب. هذول جوجسر جوجسر جوجسر. تمام تمام تمام، عندي رؤية عليهم. والله اضربهم. فرها فرها. توقف احسن لك. فرها فرها، اضربهم اضربهم تخويف. انتبهوا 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 زين. نزل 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 نزل. جاهز؟ هاي بيهم مو سايبه والله. ذولاك ذولاك علي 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 علي. اضرب، نزل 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 نزل، بعد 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 بعد، نزل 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 اخر شيء نزل. طاردهم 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 طاردهم، ديروا بالكم ديروا بالكم، قاعد تقاومون. العراق روح. اضرب اضرب اضرب. ارموا عليهم ارموا عليهم. اوي. من يوم خشمه تدري؟ صدق؟ والله. ارموا عليهم ارموا عليهم ارموا عليهم. خفف خفف خفف، خلي جرح تصرخه. يلا يلا يلا، صالوخ دداو يلا. ها ذاك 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 الصرخة. تعال. اطلب اضرب اضرب. امز 4. لك وقف لك. طاردوهم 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 طاردوهم. لك تعامل وياهم تعاملوا وياهم تعاملوا وياهم. ضربته؟ والله صرخته. ايه. طاردوهم طاردوهم طاردوهم، لك اوقف لك. وقف. راسي. لا. توقف احسن لك. لا. توقف احسن لك. احصروهم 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 احصروهم. دور عليهم. السلام عليكم، محتاجين توصيله؟ هذا محظوظ. لك ليك. هي. تعالوا حجبيكم بيت الله. ديروا بالكم ديروا بالكم من ما داس داس داس. تعاملوا وياهم بس على السيارة، اضربوه اضربوه. بس على السيارة. هيروا الهمر وهيرهم. والله ما اصفيكم اصفيكم والله. لك كم تداوي. لا تصفينا، دير بالك. العراق يروح. تعال نختل هنا، اختل السيارة هنا. ها؟ لك شلون تقتلها يا السيارة؟ والله اقدر اقدر. دير بالك من المدفعية، دير بالك من المدفعية مالتهم. مدفعية. ادري ادري مدفعية ضيم. ما يخلص مدفعها؟ طلق مالتها ما يخلص. ما شايفنا ما شايفنا. ديروا بالكم. تعال انزل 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 انزل. هذول وينهم؟ وين اختفوا؟ الحقني الحقني الحقني. وياك وياك. هذول وينهم؟ وين اختفوا؟ تسمعوا؟ ما ادري ما ادري، سيارة ضابط ما اعرف ما أيوة، أنت اختفوا. شو؟ دوروا عليهم زين، دوروا عليهم زين، فتشوا المكان فتشوا المكان. اريدهم احياء، هل فهمتم؟ مش اشوفك فقاع. تعال البيت، هذا البيت البيت، تعال تعال وسد الباب. بصفي هذا البيت اللي بصفي. اي تعال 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 تعال. دير بالك دير بالك. قوات بلو. دوروا عليهم زين، فتشوا المكان كل زين، بسرعة. خل اقتل. بسرعة قبل ما نروح العراق. بعد ماكو هيك تصعد. لك لك دير بالك، هذا غبي مو هسه. هذا شد حقير. هذا الامريكي، هذا الامريكي، دير بالك منه. شد لئيم. بعد هذولاك الجيش العراقي يدورون. What؟ هو الامريكان والعراقيين يدورون علينا شباب. صرنا اصدقاء. كلها علينا الدور. ما لقيتوا شيء؟ فلنبحث هنا. تتوقع؟ أنا متأكد تداول العراق حروب؟ ما عندنا رؤية. والله يمكن العراق راح يروح. نرجع باتجاه الامريكان افضل. صدق؟ افضل، يلا رجعوا لا له. شباب، like. شباب، like like. هندسة، ماكو اي شيء هنا. هذا اللئيم اجى هنا. هذا حقيق. شكرا على 100 star. أقبلت حياتي. السيارة. فتشوا هاي البيوت، فتشوا هاي البيوت كلها. لا. هاي البيوت كلها امامكم. ها. راح يروحون على السيارة مالتنا، راح يروح المدفع. بحثوا عنهم، هيا. المدفع بسرعة. راح يروح. صدق؟ والله المدفع راح يروح. راح. وأن تطلب الأمر. لا، والله. أحرق البستان. لا. هذا الكلب حط القطيس. هذا الحقير الثاني. ما اريد اتفل عليها، توصل تفلتي؟ لا، ما توصل معود. ثواني. اقول لك. خليني اجرب توقف أتفل عليه. هنا، توقف هنا، طوقوا هاي المكان كله وفتشوا هاي البيوت اللي هنا بسرعة. راح اتفل، okay؟ Okay. ما هذا الصوت؟ هاي شنو سمعت؟ سبح. سبح. طير. فتشوا المكان، فتشوا المكان زين. ابحث عنهم، هيا بسرعة. لك خيالي مبين، والله العاقة حيغاد دلاوي. فتشوا هاي البيوت كلها اللي قدامكم، لا تخلون ولا بيت. ما اقدر انام. بسرعة. اريد اتفرج، اريد اتفرج. وينهم؟ ترى بالك الخيال يبين. خيال راح يروح. خيال بابا، خيالي، شو خيالي بابا، الخيال وقف، انا اسوي حركه. صدق. هاي شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو يا شباب؟ شنو يا شباب؟ شنو هذول فوق؟ هاي منو فوق؟ لك شافوني. صدق. شوف هذا سطح، هذا سطح البيت، سطح البيت، سطح البيت. شنو؟ بسرعة، فتش لها سطح البيت. يدورون على الخيال مالتنا. والله اللي طب للبيت حط رجلي بيه طول عرض. اسمع فقار. اسمعك. استسلم احسن لك. ماشي، راح. المكان كله محاصر. استسلم بشرط. ماكو فايدة. ملازم يونس. شنو الشرط؟ بس هذا الدخان، ترى هذا دخان عمانه، ما جاي اشوفكم، واخر السياره. سيارة وخلاص. بعدين انت ليش تبغى على الخيال مالتنا؟ احنا هنا فوق. فقار. سيد وسام، شكرا. اسمعني. اسمعك، ايه. فقار، استسلم، ماكو اي فايدة من المقاومة. انزل احسن لك. هو احنا أنت المقاومة. ومصطفى. استسلم يلا. بشرط. شنو شرطك؟ تخلي الاجانب ينسحبون. ما عليك، انتم راح تجون معانا، انتم راح تجون ويانا. لا، لا. هم ما لهم علاقة. خلي يا يولد. يا سيادة الضابط، خلوا أسمع. اللي قاعد البيت عليهم دولة. إنهم يلزمونا، نريد أن نحقق لا معهم. حبيبي، لا حبيبي، انتم ما لكم اي حق تتحققون وياهم. إني إحنا أتكلم عندنا معك أوامر. ضمن الاتفاقية. لا حبيبي، ماكو اتفاقية. اي احنا على كل بيناتهم. ماكو اي اتفاقية، انا عندي اوامر من العمليات أوه، إيه. ان نحن نحقق وياهم. شنو هاي؟ انتم ما لكم شغل، خليكم هذا برا الضابط، هذا الموضوع. الضابط. شنو؟ هذا شو يسوي؟ شو يسوي؟ حضرة الضابط، ذول يستهينون بيكم، شوف. اي. ندوس روسهم، ما حد يستهين بينا، انتم عاش، تدوسون إيه، ويانا، دوس نحن نحقق روسهم. بيهم. دوس روسهم سيدي. زين؟ ما حد ياخذكم غيرنا، انتم راح تجون ويا الجيش العراقي. سعيد، اذا سوى هيك ترى العراق راح يروح. إيه، ورايح اصلا، انزل. باع، خافوا من الضابط، شفت؟ ها جنرال. انزل، ما عليك. جنرال sniper. الآن سنرى. جنرال sniper، هذول شنو يستهزئون سنرى؟ فيكم تعال ترى. تعال، شنو سنرى؟ شنو سنرى؟ درعك رقعك بالقندره جنرال sniper، حقك ما فتحته. اي والله صح. يلا لكم. شنو؟ شوي لكم خلقين، يلا. خليكم بعيدين. هذا العقله، هذا العقله، تعارك وياهم. فقار، انزل، فقار انزل انت ومصطفى واستسلموا. اطردهم يلا. لو تخاف منهم، احنا ما نسلم نفسنا للمحتل، لو انتم لو حبيبي. ينسحبون. احنا راح تنزلون، نحن سلموهم نستلمكم. لنا. انت شوف، انت مالك علاقه، ما حد يستلمهم بس احنا، فهمت؟ اقول لك هذا شنو يقول لك انت مالك دخل؟ سلموهم لنا. اشتهينك. اسمعت؟ لا نسلمهم، اطلع بالطيارة مالتك، اطلع. ارجع لي ورا، ارجع، ارجع لي ورا، ارجع. لا ما تقول لك تتكلم ارجع. كثيرا. سيادة الضابط، فهمت ولا خلنا لا؟ نرميهم ذول، اطلع ارجع بالتيك لي توك ورا، مالتك، لا اطلع. تلغي ثاني، فهمت؟ اخرس. تبا لك. شنو اخرس لك؟ شنو اخرس قلت لك لك؟ اطلع بالصيارة مالتك. سيدي قال لك تبا لك. تقول لي اخرس ها؟ اسحب جنودك. تحركوا تحركوا. سيدي، جنودك. اسحب جنودك انت قاعد جنبك لا؟ شيء ثاني. ولي يلا. والله كفو. حيوان. اخرس. يلا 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 يلا. لا حيوان. تتكلم تقول لي كثير. انا قاعد اجنب. اطلع بالطرطيرة مالتك لابس نظارات لا مال تتكلم. المسبح. اصمت. ارجع. تبا لك. يلا ولكم ساقطين يلا من هنا. لك من ارجع. مغفل. ارجع لك ها. ارجع صار. تحركوا تداوي فرصتنا اهرب. ارجع يلا. لا تطلق النار، فهمت؟ ارجع. تداوي اسعى، تعال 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 اهرب. جاي يتعاركون، اهرب اهرب. زين زين، ايش هذه الخطة؟ بسرعة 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 بسرعة. زين، ما حد ما قاسها. وين اروح؟ للعراق قبل ما يروح. اي يلا يلا قبل لا يروح. لا في واحد like. سحب. like شباب like. الله الله الله، ايش صار؟ حشرة. تبا لقد هربوا، ابحثوا عنهم. وحدا والتبن هذا يبغى افلام. طاردهم قبل ما ياخذوهم هذول الامريكان بسرعه. سياراتنا. سلم لي. اقول لك لا صعد المدفع ما أحسن. اقبع السرعة هاي سايبة والله ابويا. كفو. ملازم والله عسيبة. يونس. بعض ما جاي. اسمعك جاي عارف 200. الاشاره. والله. امر جنودك ان يبحثوا عنهم ويحضروا لنا. ولا سوف لا، تعاقب لا، عقب اشد عقاب. بالعقلك اجيب لك امه. بالعقلك اجيب لك امه. من كل عقلك؟ أجل. لا والله. بكون طيارة وراني. لا، بسرعة. طيارة وراني. صدق؟ يمكن جدا. لا. ايه. بقاوة راح نروح. العراق راح. واحنا مع نروح. شكرا مهند على 100 star. لك عاش مهند على 100 star. العراق راح يروح. الله. بابا 200. ايش كنت جاي يمشي؟ 200 عاش. اسرع من أسرع سائق الشدة. بالعالم. طقينا عين. خلينا نرجع خلينا نرجع. كون طيارة ورانا ورانا. خلنا بابا بالمدفع عبا. وين ندبرها بالمدفع مربوك؟ مساعدة بالجسم. ماشي. خبرنا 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 خبرنا. يا رب يا رب. وشلون يصير بهلوانة هاي السايبة؟ بهلوانة مي خالتك البهلوانة. وين نروح؟ ما ادري في اي حتة. يا رب يا رب. شباب اللي ما مسوي like خلي يسوي like. اللي ما مسوي share خلي يسوي share. اللي ما معلق خلي يعلق. لا راح نصعد على الجبل okay؟ يلا يلا. وش ما عليهم احجار؟ لا اصبر هسه انا اقول لك من فوق الجبل. اي. روح تروح تروح. طيب. طيارة ما تقدر تصعد جبل صح؟ طيارة ما تقدر يا تصعد فوبيا. الجبل. اي. لا احنا نزلنا جبل. شلون هيك؟ جدول علينا ذاك هو. اي شايف. شو راح اسوي يا اخي؟ اصبر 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 اصبر. او شلون اسوق هيك؟ وكح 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 وكح. الله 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 الله. وين قصدي ايش فيك تداوي؟ لا تخاف. لا مو انت سريع. صغير اني. كانية اي. وكح. اقول لك تعرفت الجبل على اساس بدي اصعد الجبل، احنا نزلنا جبل. سلم نفسك سلم نفسك. وش هاي what؟ شنو هاي؟ سلم نفسك احسن لك. فقار سلم نفسك فقار. خل اسحب المدفع. فقار سلم نفسك. ما بابا ترى سايبه سرعتها 200، تعرف شو يعني 200؟ يعني ما كان بالتواد شوده. اي والله صدق. اضحك عليهم؟ اي ارجع لهم ارجع لهم. لا. هسه شنو صدق؟ ابو احنا نرجع صدق، تدري؟ قول قول حنرجع، اي يلا خلينا نرجع. رجعنا لهم، رجعنا لهم. عاش عاش، اي دعمه دعمه دعمه، ورا ورا، اي ورا ورا، يكفوا. هسه داخل يقول وينهم؟ خلينا حتى الطيران يغش بالتدوير. سيدي. قد الترائع سيدي. قد الترائع. بيدك اي سايبه دبابة هي. حتى بيد غزت. اي نعم، مكان قوي محمي، شوف وقع شجرة، اي هاي مالتك السوالف القديمة. هاي صغيرة تبين. اختل، لا تراسل لا تراسل. نعم زوايل، تعال اركض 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 اركض. What؟ شو ذا يضربون عمي شامي. اي اسو. تعال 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 تعال، طب طب البيت، سد الباب سد الباب سد الباب. تعال. جيب دور عليهم هنا. جبنا شات. هاي شنو هذا الكلب هذا لاحقنا. تعال تعال تعال، اصعد فوق. Okay. فد زربه يونس، حموضه. كارثة، ايه صدق حموضه. اقول لك هالشباك والله ايام قديمة. كنت عصرك بيه. لا، كنت احكي زهره من هذا الشباك. صدق؟ منا من ويا بتول. هاي مو زهراء؟ تداوي انت تزحف. شباب، شكو بنيه جاي تتابع البث، خل تكتب، تسوي قلب، واللي يسوي لها like، اول واحد يسوي لها like يزحف عليها. او الدداوي راح يزحف. شي والله خوش فكرة. كوخاغه. تداوي العراق راح يروح. العراق راح يروح وتداوي راح يروح. User disconnected from your channel. ضايج على العراق. شنو راح يروح؟ اي. ضج التداوي. طوقوا هاي البيوت بسرعة. مريم سوت like. اوه مريم. مريم؟ اي زهراء حسين زهراء. وردة الصباح. ليان. خاتلين مثل الكلاب فوق السطح. ها. شيماء. شيماء. شيماء سعيد. شيماء. شيماء يمكن حصلت اكثر لايكات. دور علينا صدق، مو بالغش يا كلاب يا غشاشين. اقول لك لازم نشوف سيارة حتى نهرب. ذولاك امي والله شايف. والله شايفهم الزباين. خرب لنا. اقتله؟ لا لا، ايش قلت لي يا معود؟ والله ذولي لك صدق دوروا. User disconnected from your channel. فتشوا هاي البيوت كلها، فتشوا لي هاي البيوت كلها بسرعة. هذا ما يمل؟ سلم لي، اركض. مين طلعت؟ اركض، هذه من وراي. على سايبه؟ لك لا، عكس. لا وين على البيوت؟ هاي طيارة جاي تهبط. لا لا اقتلهم. اسمال تعال، ده راح اضيعك يا حيوان. وينك؟ فتشوا لي هاي البيوت كلها بسرعة. فوق طيارة، انت وين؟ لك انا فوق هاي الطيارة. قريبة مني. وانا بطيارة اشوف. ذاك هو. لك تعال لي. وينك؟ الجيش العراقي جاي يدور علينا يا كلب. تعال. اي ذاك اني علي صرتك. اي قبل ترى همر ما الجيش العراقي ذيك. ها؟ شو تشوفني؟ لك يسرى مو تركض على الشارع يا كلب. طب لي على هذا البيت. Okay. طب لي على هذا البيت. ذاك بسرعة. شو اقف اقف. طبت البيت. صح؟ لا لا لا، مو اني، مو اني. قل له مو اني، قل له مو اني يا حيوان. خلي المطاردة حقيقية يا كلاب، لا تغشون. اريد سيارة نهرب بيها تداوي. لا، ما اعرف السبب، ما السبب. الكلاب عاصرونا والله. جيبوا لنا سيارة، جيبوا بسرعة بسرعة. شيبان، شيمان، احكي لنا. هذا البيت هو؟ هذا البيت؟ فقام مصطفى، انزلوا وارفعوا ايديكم احسن لكم. يلا. إيه، زين، ماكو. منو مصطفى؟ نازلين. مصطفى. نازلين، احنا نازلين. منو مصطفى؟ بيا بيت هم جاي يدورون. منو فقاع؟ بيا بيت هم. نزلنا نزلنا، شفتنا. انزل. ما ادري. اصبر لي، اصبر لي، اصبر لي يا اخي. okay. okay، هاي فقاع، قوات احنا بالجبل. هاي قوات عراقية، هاي قوات عراقية جت تدور علينا. ها. احنا بالجبل. فوت. وين افوت؟ فوت بالطيارة فوق انا يا جحش. اه صح. فقاع، انا اخذت جوا شجرة، okay؟ دوري جو جو جو، يركض ركض. فقار، انزل احسن لك. اركض! انت ومصطفى انزلوا. يلا. فقار. ايه، اسمعك اسمعك، انا فقاع، اسمعك، شو تريد؟ مصطفى، راح اعد من واحد لثلاثة، اذا ما تنزلون انا فقاع، اسمعك. نازل نازل. راح بالطيران يقصفكم. نازل نازل من البيت. هربوا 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 بسيارة، هربوا. خلاص. والله. طيران صقر واحد. خلاص. طاردهم. قصفونا بسرعة. بالبيت احنا. جيبوا سيارات بسرعة، خلينا نطردهم. لازم نخترب مكان لك. يا اخي. الطيران. ايش عليهم؟ شكله الطيران شكله شك اوقف. بس نمس نايت. اي والله، جاي تباعون البث وتغشون. سيارة. صقر واحد، صقر واحد، تابع لي هم، صقر واحد بسرعة. صدق؟ والله. لا، صار بنشر. صار بنشر. وصار بنشر. قام يغني. خلينا ننام. اي، مكان اسطوري، عرفت ايدك، اي، خلينا نبقى بالسيارة، okay؟ جيبوا لنا سيارات بسرعة. لك لا تحكي، لك تكاوي، يسمعون يسمعون. لا تحكي. والله صدق انا نسيت يا اخي. لك لا تحكي، مو العراقي روح. طيران جاي يدور، تكون مشكلة يكلج الشجر من بعيد وننكاظ. الكلب والله شايفنا بالطيارة. صدق. جو جو جو، لا تحكي. ذاك هو، اي ذاك هو. لا تحكي. طياري. جو، لا تحكي، جو جو. اكتب نفسك. لا، اسمعهم. هاي كم طيارة صارت؟ هاي الثانية الا. ليش متى يوم احنا هنا؟ مو تقلج، احنا مبينين واقفين هسه بدون شجر، تدري؟ شو تسوي تداوي؟ كنا خرا، كنا خرا. يا اخي. نضحكني. جوي جوي، ثوني والله. والله. ثوني والله. صقر واحد، صقر واحد، اسمعني. صقر واحد، اسمعك. اسمعك اسمعك، عالي واضح. وين هم مصطفى؟ انا هناك بالبيت بالبيت. نادي منكشف زمان. ما هو على اساس هم، ايش فيه؟ بس غبي، مو الجهاز الارسالي يبين عندنا. ها، راحوا من البيت، والله راحوا من البيت. اخ اخ، يا الله. راحوا؟ اي، ماكو باوع. نزل، ابتعد، نزل. اي. نزل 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 نزل، لحقني لحقني، تعال تعال تعال، بين الاشجار بين الاشجار. انت ما رحت. جحش، انا بصفك نزلت. لا تدور الاشجار. هم بيتك شوف. هسه راجع لك، رجع للسيارة. بقى وقعتك بين الناس طبعا. وينك انت؟ وينك انت؟ انا خاطر بس ما ادري وين. اسمع صوت. شفتك شفتك شفتك. نام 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 نام. هربت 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 هربت، جاي اسمع سياراتهم بصفنا. والله ذيك مدرعاتهم، مدرعاتهم. شايفني؟ اصبر، الطيران فوق. هاي الطيران فوق. انت وينك؟ لا ابحث عنك. قتلت اختلت. انا خاتل خوش مكان، تدري؟ اقول لك انت خاتل وقاعد يشوفوك، انا قاعد اشوفك بس ما دا القاك، حتى طلع لك stream snipe. شلون اشوفك ما ادري. لك ما اقدر احكي لك بالتفاصيل، مو هم يسمعون okay. بالجهاز. انت شايفني؟ لا. لا راح يدوسني راح يدوسني، no دوسني no. يا كيف كفوك تداوي، كفوك تداوي، كفوك. يلا شوف المكان بسرعة. تداوي كضوك؟ لا لا طفرت، ايش فيك تضحك عليهم؟ والله كذاب كضوك. والله لا. وينك لعد؟ تاني صعدت، تاني بسرعة بعيد. انا هم صعدت. وين؟ انا يم شجرة. هو كل مكان فيه اشجار. إيه شلون اوصف لك هسه؟ والله ما ادري. اكو هذا الصغير الحائط شايفه غمض؟ عبرته عبرته اني رحت. والله والله ضيعت يا زبال. انت قريب على البيوت؟ دا يا بيوت، ماكو بيوت قريبة. اوقف، يمكن اكو بيوت قريبة. ثواني، اكو بيوت قريبة. ايه رايح لها، راح اللي على اليسار صح؟ راح ابرها. والله ابغى حتى اشوفك من بعيد. على اليسار. اي. يلا لقائنا هناك حيصير. يمكن شفتك ما اعرف، يمكن لمحتك ما ادري. لمحت واحد طب. واحد يركض صح؟ اي والله لمحت. اكو واحد قرد يقمز، هذا اني. عبرت بيوت مهجورة. ها لك يمكن ضعناه. اكو باب ازرق شايفه؟ اي. تعال يمه. اوه جت طيران. لك تداوي! شايفك، انزل. نام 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 الطيارة. والله شلون نمت؟ لا تحرك لا تحرك. طيارة طيارة طيارة. شايفني؟ جنبه على خدله مالتي. اكو واحد هيك يختل. الكلاب قاموا يطيرون بارتفاعات عالية حتى يقلج ويشوفونه. صدق؟ والله كلاب. حطوا طيران F-16 يدور علينا. تعال هذا هذا تقب قب قب قب. دوروا عليهم بسرعة يلا. هذا الجو. تعال تتحرك. هذا همني؟ تحرك حرك. وين حاد وين حاد؟ تعال بين الاشجار احسن، بين الاشجار احسن. يا رب يا رب يا رب. اقول لك احنا شو نسوي هيك الدنيا يحرقوها؟ شنو؟ شفت واحد طب مني انا حمزة بسرعة. لا! اجوا يلحقوني! no! وين حاد وين حاد؟ تعال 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 تعال. طب للبيت طب للبيت طب لل اي انا اختل. تعال تعال تعال. اوقف اوقف، لا تصعد، اوقف، لا تطب البيت، لا تطب البيت، اوقف اوقف اوقف. اوقف احسن لك. هاي وقفنا. وقفت. طبنا للبيت يلا. شو شايفينه؟ طبنا للبيت. يا فقاع افتح لي الباب، فقاع! فقاع افتح الباب! فقاع لا تنادي! يفتشون البيت. سكت نفسك يا كلب. Okay. هذا واحد يمنا. اوقف، ارفع ايدك، ارفع ايدك، اوقف اوقف اوقف. اركض. اركضوا يا عمو. هذا الكلب من كل قلبه. What؟ اركض اركض. لك اوقف، لك اوقف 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 اوقف. وقفنا وقفنا، ها. تداوي. ها. راح خليهم يلتهون بي وتركض، اركض اركض. اوقف. اركض اركض اركض. هاي راح اسلم نفسي، هاي راح اسلم نفسي، هاي هي. اوقف احسن لك، اوقف. تداوي، اهرب اهرب اهرب. تمام. اهرب. تمام. اهرب. هربت هربت. الحق الثاني، الحقوه، الحق الثاني، الحق الثاني. ملقلق صاير، مو ملقلق. اهربهم. بالقاع. لا جيش. ارفع ايدك، لا تحملها كلمه. ارفع ايدك، زب سلاحك. ارمي سلاحك، ارمي سلاحك بالقاع، ارمي سلاحك بالقاع. بسرعه، ارمي سلاحك يلا. ها هي. هاي الحق صاحبك. الثاني، الحق الثاني. هذاك ذاك القو قواه الله منا طلع. ليش تكذب؟ شنو انت سالتني ليك؟ يعني لا. ليش تكذب؟ اوقف، ليش اكذب؟ انت سالتني وانا جاوبتك. شنو ليش هو وين منين طلع؟ وين وين اشو وين ماكو احد يركض هنا. عندكم ساوان لازم يصعد بالهمر ينزل. ساوان صعدوا بالهمر. تمام، ساوان يصعد بالهمر. نروح جيبوا لنا الاليات، طيران صقر واحد انزل. جيبوا لنا اليات، جيبوا لنا اليات. والله فحطتنا، والله فحطتنا. انت ما اللي شنو؟ رجعنا للاليات. هلا ويا مرحبا فقار. صعدونا بالطياره وخلاص. يا هلا فقار، قلت لك انزل لا تركض. يا معود، قلت لك انزل لا تركض. هسه انت تعيرني وبعدين انت ليش معتقلينه؟ بس راح اسالك سؤال، انت ليش معتقلين؟ ليش معتقلين؟ ليش تضرب؟ ليش تضرب قوات التحالف؟ قوات اي انا ما ضاربكم، ضارب قوات التحالف. ليش تضرب؟ لا شفت الفيديو. انا مستهتر ووكح. حبيبي الفيديو اللي صوروه حبيبي. انا واحد مستهتر على نفسك. اسمعني، انا واحد مستهتر ووكح. شو عندك يا ابني؟ مستهتر على نفسك مو علينا، فهمت؟ ماشي. اكو امر، اجى امر قبض عليك انت وذاك الكلب الثاني مصطفى. الكلب الثاني مصطفى راح يجيبوه سحل، ماشي؟ وانت هسه راح ناخذك. شو نسوي؟ هسه تشوف ايش راح نسوي بيك. والله شو نسوي؟ بسرعه جيبوا لنا الاليات. ما تخوفون كلبي. هسه تشوف، هسه تشوف شو. اسكت لك، اسكت قد هو بوزت، اسكت. جيبوا لنا الاليات بسرعه. استلمت استلمت. يا كلب. وقف عدل. عليف حيدر. افرك وجهك. نعم سيدي نعم. ما جاي اسمع فقاعة موت. جبناء. قاعد يلغي. اسكت ليك، لا تظل تضارط براسي مكروه. اسكت. كافي تلغي. اسكت. انت مين اسكت؟ مع الاسف انت زربه طلعت. ما انزع البسطال قلت يواريك على راسي. ما انزع القندره، القندره على راسي. تكاثرون على ابن بلدكم يا جبناء. ابن بلدنا انهزم من قبضتنا. انت جيت واقف بالسيطرة يمنا، ليش هربت؟ والله عيب عليك. ليش هربت؟ والله العظيم انت صوتك، انت صوتك، انت صوتك، والله العظيم عيب عليك. لا انت صوتك، لا مو عيب علينا، انت صوتك. ليش انهزمت؟ اقول لك ليش انهزمت؟ انهزمت لانه ضربتهم وانهزمت. تريدني اضربهم واطوبزلهم واحطهم السرطان بنقبي. بالبداية ليش كذبت علينا؟ ها؟ ليش كذبت علينا؟ اكذب حتى اهرب. شنو تهرب؟ اي اهرب شنو؟ ما لا ما يلا قلت لك هسه. ما نعرف فيكم زباله. يلا قدامي اتحرك على الطياره، اسحبها على الطياره. اي راح عمليات غاد يومين. اي تعتقلوني وتسلموني لهم، مو؟ تعتقلوني وتسلموني لهم. لا ما نسلمك كلهم، ما نسلمك كلهم. لا اصعد يلا. مع الاسف عليكم والله، مع الاسف عليكم. اقسم بالله مع الاسف عليكم تعتقلون. اصعد، يلا اصعد. لا. اصعد، يلا اصعد. اول مرة اشوف ضابط يبيعني، اول مرة اشوف ضابط يبيع ابن بلده. العتب مو عليك، على عينك هنا أنا. سيادة الضابط هذا ترى هواي لغة، بس تتحقق من يمك. خليه خلينا ناخذ على العمليات وهم ينجازون وياه. والله عيب عليكم، اقسم بالله انا ابن بلدكم تعتقلوني وتاخذوني على موتهم. احنا ما راح نسلمك كلهم. هسه نطوفك، هسه نطوفك هسه. دلاوي هابط. وقع طيارة. ايش توقع طيارة؟ دول عراقيين. اذا وقعها انت بتموت خرب. اي يا جح، توقع طيارة انت داوي ما طيارة توقعها. خلاص راح انهزم، بس راح اطلعك بعدين. طفي الوكاحة خلاص. هاي طفت. لام اثنين باشر بالبحث عن مصطفى بسرعة. بقى راح. والعراق راح يروح. العراق راح يروح. علي واحد، علي واضح استلمت. تمام. من صقر واحد إلى كافة القطاعات على مسمع من النداء، الرجاء الحيطة والحذر والبحث عن المتهم دداوي، قد يكون في أي مكان، لقد هرب على الإحداثيات 332 413، الرجاء البحث عنه، نحتاج إلى المزيد من الطائرات، القوا هذا الكلب دداوي. يا من انطى جهاز نداء؟ كانت جهاز زربة قلت تاخذ جهاز منكم. من MI 28 الى Black Hawk، القوة الصديقة، كيف تسمعني يا جيب؟ لك بابا لا تمصري. اسمعك اسمعك. نطالبكم بمرافقتنا في الطيران، لقد القينا القبض على المدعو جوال فقار. حسن. Black Hawk رافقنا حبيبي، بارك الله بيك، رافقنا. حسنا حسنا. فقار. سمعت. احكي لي شلون ضربتوهم وشلون سويتوا هاي الترتيبات مالتكم؟ بالبداية رحت ضربت خالتك، انه وانا طالع لقيتهم هم بالباب، هم ضربتهم. وعليش رحت تضرب خالتي؟ لانه متعاون معاهم، انا اضرب اي واحد متعاون. اي. سيادة الضابط مو اقول لك هذا واحد ساقط. هذا صديق ملخبط. والله ما تكلم لك الجنة. لا خلينا نوصل للقاعدة. بس خلينا نوصل، انا عاجبك. بالقيطان. بس خلينا نوصل. مرفوقين. مرفوقين. Black Hawk التحقوا ويانا. هسه خلينا ننزل من الطيارة. From Iraqi helicopter to Black Hawk 1. Enjoy with us, regroup with us in our information, please. Check your goddamn fire. والله وقت انا يعتقلوني، انا الوكح. الاصرف الاصرف. هسه انا احصر علي افتح عزي احكي. بس سيادة الضابط خلينا ننادون للقاعدة يحضرونا البطل الموجود عندنا. شلون؟ خلي يحضرونا بطل كبير وعريض وطويل. لا حبيبي لا. لا هذا البطل مالتك ما اريده. حتى يعترف وما يتعبنا. لا فقر خوش ولد وراح يعترف، راح يحكي. فقر انا اعرفه حباب، سبع فقار. شنو الشيء؟ من هاي شيماء؟ ليش شيماء شو تلبسين عليها؟ كان سد التعليقات شباب، اول ما متربي يفيد ويانا سد التعليقات. امير، انتبه لي على التعليقات مال فيسبوك. استلمت. اهبط اهبط. والله هبوط هبوط. شكلي راح اسد التعليقات مال فيسبوك بعد، ما يفيد ما يفيد، انتم الا قمعيين، نقمعكم قمع، بعد ماكو حرية وديمقراطيه، مو ديمقراطيه. يلا انزل، يلا يلا انزل، تعال قدامي. راح الزين وما يلا على ظل، اكلت خرا. اخذوا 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 غادي. مع الاسف عليكم، تعتقلون ابن بلدكم. يلا بن بلدي، تعال قف غادي يم العلامة مال الجيش، يلا بسرعة. اقسم بالله عيب عليك، عيب عليك والله تعال العظيم. تعال عيب تعال عليك. غادي، تعال غادي، تعال غادي، لا تلغي زايد، يلا وقف غادي. والله العظيم عيب عليكم، اقسم بالله عيب عليكم، والله عيب عليكم، والقرآن عيب عليكم. وقف هنا. انا وقف هنا. انا قاتلت على مود هاي الرايه، رايه الله اكبر. وقف هنا، اندار اندار اندار، بس خليني اشوف وجهك. ما يعزك، اندار عافية، خليك يجي. قاتلنا على مود هاي الراية. احنا جبناك هنا حتى ما ننطق لهم. صدق؟ لك انت ايش بيك انت؟ انت مخبل؟ شنو هو؟ User in your channel timed out. ليش؟ يا لو نعوفك يا لك انت مجنون يعني، من كل عقلك نسلمك انت لهم؟ لعد شنو؟ لك احنا جبناك هنا بامان. صدق؟ والله. What؟ راح حظك، اي والله. عمرك ما بس غير التملطلط تشلبت. شو يعني؟ يلا رحم الله والديك. والله نزل ايدك، نزل ايدك، تعال، وين رايح؟ تعال. ارجع لك، ارجع. تعال، شنو اصبر علي؟ لعد شنو؟ لك اوقف هنا هنا، خلي يولون وبعدين اصبر. ماشي ماشي. احمد اخذ على الخيمة او لا، مو احمد، حيدر، حيدر، عارف حيدر. نعم نعم، سيادة الضابط. تعال. يلا. تعال تعال، مارس راح اخذ البغبغينه. للخيمه. يلا البغبغين ياخذوني معكم. تعال مارس البغبغينه بالخيمه. تعال، انت وين رايح احمد؟ User ايش بدك entered your تسالفه channel. البغبغينه؟ كفلهم حارس بالبوابه. يعني مو عندهم شغل، جواب السبعة. يلا يلا حضرة الضابط. اي بس انزعطب. طفي الكاميرا، دير بالك. انزعطب. ابو وليدي، طب يلا بسرعة. طبوا جوا، طبوا جوا، نزعوا جوا، عيب عليكم. جا انتم ما قلتوا لنا انه من البداية وانتم تريدون تحمونه، ها؟ انت غبي ما فهمت. الامريكان واقفين، ما نقدر نحكي، قوات تحالف. الله بالخير. والله خير خير اللي يصيبك حبيبي. تعال جيب له شاي، جيب له شاي بسرعة. حبيبي يا عمري. جيب له شاي. ما عندنا بس موز. بس ما طي موطه. موز موز، موطه هم ماكو. موز جيبوا، شنو هو قلد طعم قلد يعني؟ عادي عادي، انا مواز قديم، طوني موز. جيب له موزة بس عريضه، يلا جيب له موزة عريضه. تراكم موز صدق بالارسنال تلقاها. شوفوا لي عارف ساوان وين لقى مصطفى؟ طلعوا شباب، طلعوا انه يحموني وانا احكي عليهم واقول لهم انتم بعتوا الوطن طلعوا يحموني وانا اقول، طلعوا يحموني وانا اقول ذولي ما يحموني، بس طلعوا يحموني. شفت شلون؟ مو بربوقه. اي قلت عليه والذوقه انت شيال. تعال مصطفى، تعال تعال يا طايح الحظ، تعال. فقار. حرك قدام يلا. ها؟ وين فقار؟ هذا غاوغي. طب جوا يلا، طب جوا يلا، طب جوا حيوان. يوه ما فقار. ها جبت لهم موز بعد. شنو هاي؟ هاي موز. مصطفى وين بالجنة؟ انا فقار. ها سمعك. هو هذا اللي سوى العملة مصطفى؟ مو؟ اي لا هو؟ انا بس ضربت بالمدفع، ما سويت شيء. ما سويت شيء ابد، بضربت بالمدفع. شنو هذا موز؟ اي مو ذكر ما جيب لك هذا موز. قرود احنا يحطونا موز؟ ما ادري شنو جايب لك موز. هذا داو انت همين جابوك هنا؟ اي كفو. لزموني. لزموك انت تداوي لزموك. شباب، اتمنى استمتعتوا ويانا بالمقطع، والشباب اكيد ما قصروا. نعدد اسماء الشباب اللي شاركوا ويانا. ثواني، دمدم، اني، حيدوري، ساوان، سنايبر، يونس، امير، احمد، حسين، مجتبى، مصطفى. حلوة هاي الاسماء. اتمنى استمتعتوا بالمقطع، لا تنسوا بزر like. كل ما حلو مثلكم حلوين طيبين ذهب. راح نبث بث ثاني بعد شوية على هاي المنصه، راح اراويكم اياها، اسمها فقار. شنو هاي؟ حذف منشور. هاي المنصة اسمها فقار، بعد شوي راح نبث عليها وتعالونا نستمتع. هسه اعطيكم اياها وشلون اطلع الرب. هاي يا شباب، هاي المنصة اسمها فقار، page على الفيسبوك اسمه فقار. تعالوا، راح نبث بعد شوي GTA حياة واقعية وببجي وهاي السوالف. يعني اذا حابين انه تستمتعون ويانا بالبثوث، راح احط لكم، انشر لكم الروابط. تمام، وين الروابط؟ User disconnected from your هذا. channel. هذا الرابط مال ال page الثاني، تجون هناك ونستمتع ونلعب لعب عريض ومتين ووسيع وغميج. اثبت لكم التعليق. ها شلون ثبته؟ تثبيت التعليق. ثبتنا لكم التعليق. وصلونا اول 1000 like، ما وصلنا شباب 1000 like. قصرتوا، قصرتم علي، طولتوا يمه، خبصتوني. شنو الشغلة المهمه؟ ها، نجي هنا جماعة اليوتيوب، تعالوا، هذا ال page مالتي الثاني. تعالوا هناك ايضا، ننتظركم بفارغ الشوق والاشتياق. محتاجين مشرفين ومشرفات، ناس ويانا يكونون متواجدين يساعدونا بالربريرو والربريري. مشرفات اهم شيء. دداوي مو عن النسوان شباب، يعني ماكو هيك، ماكو هيك. تمام، عمري حيدر الموسوي، احبك. اتمنى لكم ليلة جميلة لطيفة مثلكم انتم يا لطيفين يا غوالي يا ذهب. انا اخوكم فقر النور، احبكم حيل كلش يعني. like شباب، like. لا تنسوا بزر ال like، كلمة حلوة مثلكم. نتمنى لكم الربريرو والربريري والربرارة ولايكات، لايكات شباب. والله مقصرين، لا مو مقصرين، انتم ما مقصرين. like شباب، like. بس سووا لنا لايكات للمقطع الاخير هسه اللي سويناه. وصلنا 1000 like، هسه 903 like. جماعة اليوتيوب، جماعة الفيسبوك، جماعة عمي. اليوتيوب ما مقصرين. هاي شيماء ايش قد لايكات سوت؟ ولا واحد يسوي لايكات من الولد. انت مني شيماء؟ تعال، انت اليوم طالع عندنا ببنيه، وين هاي هاي شيماء؟ والله وحده اسمها شيماء قاعد تسوي لايكات هواي. وين هي شيماء؟ وين هي؟ بالفيس؟ اي، ويانا هنا، اسمها شيماء، ما اعرف شنو. الفقار علي، اني مشرف حياتي ذا الفقار، ان شاء الله حطك بعيوني، مو بس اشراف. okay، شيماء تيريرن. زهراء. بتول. تيريرن. انجاب. مريم. خب اياد، حرق اللايكات حرق. شنو؟ اياد كركوك، اياد، اياد حرق اللايكات. ان شاء الله نسوي لكم بث مباشر. يلا شباب، لايكات لايكات لايكات. وردة الصباح وردة. يلا شباب، نلتقي هناك بال page الثاني. يلا شباب، bye.